مسد أليكس بتعمي كاوز نقولكم نعقل قون جزخنا أو دعمت وعيلو مالتيو كم أولي وعلكم دماني كم أولي خطوعلو دما ناكل جزي تمني تأيو مالتيو سلام كمين كأنيهم أنا سلامي إكزابيري مسكن لو ما أنت ما بحدش فيديو ما تأنيهم حدش تلهمكم سبسكرايب مقاري ترسيعهم سبسكرايب جيركم سابورت قولوني سبسكرايب قوليك لا تقولوا ما أذي إلا مسكن كلكم يدلي لايك مقوار لا أي ترسيعهم لما أنت ما حزيا من إنكم مالتيو بزعوا ليلنا عليك مالتيو بدعم دس دلبلتني ما تقلت حسب كبلات لدلهم عيدلكم ما مالتيو أبز حلفة كم كلنا نرأنايو ليلي ناب تقرأي كم خدت حمات أدماني يو ولا قلت جيرات النجارة برانك تقبل رامبر أو شت أزلو سمعت أثناء جيرات تمارتي ومهنياتو حرق زي كخدن سخلو كلت جزي يعتمد على سالي لين المقالنا أدي دما كم زنافو كاب تليفون زلالة بأكل نخمت ولاد النخريعة كم تدري بأميني للي نجيران أنير المالتيو سرماني تمت يقربيني جن خنا صراحة سلزنا وريك سرح دلي من ليفلي عم غنيت كيراني رانا لما عندنا ما كلاتهم كوينهم عدي وعلو مالتي ومسبيتا سب بدس ليفل بدما كأخواني جاي نمرع نجرات لسلا الأرولا كنت زهنا مرعك حلف أبزق جس لزنيو نتمرع نسو نمزق جاي نستخخال حد نجرات قبل سواد جزء نجرات نخم جزء من عمني عليك استريفوني رنا لما حنت دماني كلاتهم بحنت خوينهم مسن داغ خوينهم بدعمي دس بدبل بدعمي كاب زنغركم نعق مهرف لخنا مالتيو اب سدت لنبر ساب اكابي تسو تفولي ولا او خلصي جن بسنك سراح بسنكي ناي تايلبال ترانسبورت اقم بزح حساب كابي تسوي تفولاليني إنا كل سبب ما أجزابي رملك عدنا سلام كير وكل نجار تستخاخيلو ننا بيتسو كيدو مس بيتسو قنجو زخانة دس ليفل جيزي زحلف كجبر أجزابي رملك كحجز دم بزقت عمي من يدلي مالتيو مهنياتو بسنق سراح بسنق رحقت بوتا بزح حساب كولادي وكاب يحواتو كاب بيتسو كعدو كون فاس عدو رحيقو بزح حساب أكاي بوتا ينبر له مالتيو قالي بأقطعمي أو دعمت تخبرك قالي دما أو دعمت أبصرح نداو على يوعل له مالتينا أو عدها خطوع الكلخا كالي تفموت أو دعمت توعلو للو طباقة للو كبري بدعمي يقون جو مالتينا نيو على الخانة طباقة نيلو تاو دعمت كون كله مس بيت سبكات رخوني وعلى طباقة لو ما أدي بحن تحوين كانت تنكتل الخانة وعلى طباقة لونا نأليكس دماني الزنجرات زي أو بينهم يمزعلون يرمودي سهواس توسن جدينا حجر ماني نعد خيرهم نبي تسونا بتقرأي مالشيو عديو بدعم يتحققسن كاب زنجركم نعقماتي حدا بموتو خلايا أو دمت مدر ما مسأين بموعالو بدعم دسيلون بدعم تحققسن عاليلن كي حسوله تيل جزء سربرايز جيروان مالتي هنديم زتيل بدعمي كبار كمهان مستلعله نايو حقي ديوزيلن سنبيدن مارسيو نمنتاي كندي كوالو منامن قال خلو أهلا ميتشح مزالات بدعمي سنبيدن كوادي متأخص محش أو موت ميتش متعاو أرد عينتو مارسيونا بدعمين انتساك كبيرني بزقات أمي أبز حد ساعات مالت اتقرشيلي ولا دا يرخا ميتشح حمسة شحنبر أفتع داقا أفتح سبيزا خيدو دمت أترقم دمت نقر سلاليلة بقولك على ما تنسى ولا تزوشية نقرات بدعمي كبيرني مالتينا بأنظار دماني ياو نتتيل عميت شح هاولي برقص جن ميت شح يولو كلان كله ما زروماتي بدعمي دنجيت أنا بتحدوجن لي ناقلتي أم بموت أم كان أي نجار أرجوز مخانا بوزح نجار دستان بركة كوينو جزء مالتينا بدس زبل أو دام تحريفهم مالتسي انتي ديو كم زينافت شوشال ميديا كود خلو ياو نتي زي كون اللي نخخون كم وكم زلو أتي سدرابيت كواخا كفلو خلو زستما أراد زتعمو طعمي طبعا دخود الكلو تم قول عليه لو كون خلو زتعمو طعمي زلو ومغارة دماني نمفلات أخولي مالتينا بروح نقرر ما تمهركم كتخونوا تسفى يقبر نمتاي ما زتقفوا أسابي اللي ما يكون نقل من الوقت تلقت للو سمعت كنت هيك سمعنا يا خولي وناي ترى حقت من نفسنا قصنا زي ما هاب تسلنا نقرات زي انتن زي موال بتسرح متمادنا كأو عد خير كاسرح يلنا بو نقرات تسفى ناي مقرات نقر سلالو
أفتي سدت أفتي روحوا شجرنا نبر لنا مالتيو كأو حالي فجن مستدرخ خاصكم كلها جن زي سموع عم سمعيت للوم تلك فقري للوم كبري حاليت منا من دماني أو كم أو نتجرنا كنروي أن خلينا مالتينا بزحات سبات ولا صدر قلع أبدا جاء أو عد خوينا مكرته ولا دم ما خاض دق خاطر خلوا زي سموع عم سمعيت للا فليو እና ብዙሕ ሰብ ድማ በዚ ነገር ዝሳቀ ዘሎ መሲሉ ይስምዐኒ ሓንቲ ኣዶ ካብ ውላዳ ተፈልያ ሓደ ኣቦ ካብ ውላዱ ተፈልዩ ሓንቲ ቆልዓ ካብ ኣዲኣን ኣቦኣን ተፋልያ ሓደ ቆልዓ ካብ ኣቦኡ ነዲኡን ተፈልዩ ብፍላይ ኣውደ ዓመት ከሎ ብዙሕ ሰብ ዝተማስለሉ ብዙሕ ሰብ ዝሓርቀሉ ብዙሕ ሰብ ናፍቆቱ ከም ብሓድሽ ዝደግሰሉ ኢና ክብራት ተዓዘብተይከ ካብ መን ኢኹም ካብቶም ወይንኦም ዝደግሶም ኢኹም ክብለኩም ይደሊ ማለት እዩ ንምንታይሲ ካሊእ መዓልቲ ወላ ኣብቲ ስድራ ቤት ኣብቲ ዓዲ እናሃለኹ ንሰርሖም ስራሕቲ ስለዘለኹ ኣብኡ ኮፍ ኢሎም እንታይ እዩ ኢልና ንሓስብ ኢና ኣውደ ዓመት ክኾን ከሎ ግን ከም ብሓድሽ ይለግሰና ዓደይቲ ዝህሉ ነይረ ምስ ስድርተ ዝህሉ ነይረ ሕጂ እኮ ከምዚ ገና ንበልዕ መሃልና ሕጂ እኮ ከምዚ ምኾና ምናምን ኢሉ ትዝታ ዝሓስለና ነገራት እኒአና ስለዚ እዝታት ነገራት ከይበገረና ናፍቆት ናይ ዓዲ ነገራት ከይበገረና ትንኸዶ ዘለና ኣብ ስደት ለለ ሰብ ቀሊል ሰብ ኣይኮነንና ብዘጋጣሚ እግዚአብሔር ኣምላክ ድማኒ ያው ንዝሓስብናዮ ኩሉ የሳኽዐልና ክብል ይደሊ ማለት እዩ ኣብ ዓዲ ዘለ ሰብ ክሓስበካ ከሎ በቃ ምንም ከይሰራሕካ ገንዘብ ትረክብ ቀልጢፉት ገንዘብ ዝመፅእ ኣብ ሒድካ ተሰዲድካ ልኹሪ ዓይነት ሰብ ብኡ ኮሞኒ ንእሽተን ዋላ ይኹን ቅርሺ ብናብዚ ከመፅእ ከለኮ ብዙሕ እዩ ስለዚ ሃፍታማት እዮም ምናምን ተባሂሉ ብዙሕ ርሕቀት እዩ ዝኽየድና እስታት ነገራት ተቋቒሙ እቲ ሰብ ብዝተኸኣሎ በዚ ሙቐት እዚ ብዝተኸኣለ መጠን እናተንገላትዐ ሂወቱ እንጀርኡ ዝቕይር ዘሎ ሰብ ኢና ስለዚ ሓደ ሰባት በቲ ኣውደ ዓመት እኒኦ በቲ መውዓሉ ምናምን ከየስተማሰልና በብዘለናዮ በብዝረኸብናዮ ሓድሽ ዓመት ሓሊፉ እኒአ መስቀለይ ያው ደጊም ሓሊፉ እኒአ ግን ኣውደ ዓመት ክኾን ከሎ ብዝተኸኣልና መጠን በቲ ክንኽእሎ ነገራት እንተውዕልናዮ ቆንጆ መሲሉ ይስምዐኒ ማለት እዩ ስለዚ ድማ ሊልና ኣሌክስ ከም ትፈልጥዎ ኣብ ቀጻሊ መርዖኦም እኒአዩ ያው ቁጫ ተሰንኪቱ ስዋ ተጨሚቁ ኩሉ ነገር ኣብ ዝግጅት እኒአ ማለት እዩ ሓንቲ ፈሪፋቶም ዘላ ታማዓልቲ መርዓያ ማለት እዩና ብጣዕሚ ደስ በሃሊ ብፍላይ ብቆልዕነትካ ብሓንቲ ሰዓት ክትፋቀር ከለካ ክትጣመር ከለካ ብዙሕ ነገራት ተበላሽ ኢኻና ነቲ ምብልሻው ንሱ ነቲ ቁልዕነት ንሱ ከይሸወደ ከይተበላሸወ ክስካብ ሕጂ ከምዚ ኢሎም ብሓንቲ ሰዓት ምፅንሖም ከምዚ ኢሎም ናብ ጥንሲ ምብፅሖም ብጣዕሚ ደስ ዝብለካና ሓደ ሰባት መጀመርታ ይፋለጡ መጀመርታ ይፍቅሩ እሞ ድሓር ደውርዮማ ናብ ካሊእ ደውርያቶ ናብ ካሊእ ኢሉ ክየድና እስታት ነገራት መርኣያ ክኾኑና ኢሎም ተስፋ ይገብር ከምዚ ዓይነት ነገራት ድማኒ ኩላና ክንፅይፎ ይልግበና ካብታ ዝጀመርናላ ፍቅሪ ጀሚርና ክሳብ መጨረሻ ብሓንቲ ሰዓት ክንዓርግ ብሓንቲ ሰዓት ክንነብር ተሓጋጊዝና ተደጋጊፍና ክንነብር ለና ኢሉ መሲሉ ዝስምዐንና ስለዚ ሓደ ሰብ ክፋቀር ከሎ ወይ ድማ ብሓንቲ ሰዓት ክነብር ከሎ ያው ሱቅ ስለ ልብል ወይ ኣልጋ ብኣልጋ ኮይኑ ስለ ዘይኮነ ናይ ይቅርታ ናይ ሕድገት ናይ ብዙሕ ነገራት ዘጠቃለለ ኣብቲ ሂወት ንሱ ስነ ልቦንኡ በሲሉ ስለ ዝፀንሐ ዝኾነ ይኹን ነገር ንክግበር ወላ ሓንቲ ሽግር ኣይገብርን እዩ ንምንታይ ፅቡቅ ስለዝኾነ ምስ በሰለ ሰብ ስለ ዝፀንሐና ቆልዓ ተኮይኑ ግን ኩሉ ግዜ ቆልዓ እዩ ካብ ብሓንቲ ሰዓት ምንባር ምፍልላይ ልመርፅና እዚኣቶም ድማ እስታት ነገራት ከይበገሮም ክሳብ ሕጂ ሰዓት ብሓንቲ ሰዓት ምፅንሖም ብጣዕሚ ጎበዛት እዮም እና ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ሰሰናይ ንኩልኩም